السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم عندي في قناة يوميات رشرش. مرحبا والف مرحبا. اليوم ان شاء الله نشارك معكم روتين ديال البادية، روتين زوين. تابعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر. هاد بعد دبحوه ان شاء الله. شنو غديروا لينا عليه؟ نديرو عليه رزيزه. زوين هاد بيبي. وهنا انا يذبحوا بيبي وريشوه. مرت خويا اللي طيبو. هاد بيبي البلدي تيكون زوين، تيكون المذاق ديالو زوين. هنايا عندي في التوابل غدير الخرقوم، وغدير السكينجبير والبزار والسمن الحار، وعندها كاس ديال مخلط ما بين زيت الزيتون وزيت النباتية. هنايا عندها البصله، عندها تقريبا شي كيلو ديال البصله مقطعه قطع صغيرة، القزبر والمعدنوس. هنايا غدير راس الحانوت. دابا غدير كلشي في الطنجره. وغتكب شوية ديال الماء، تخلط هذيك التوابل كاملة. دابا غادي تبقى تشرمل البيبي، تشرملو مزيان عاد ديرو يطيب. وهنايا شرملت هذيك البصله، عاد دير فوقها اللحم ديال البيبي. هنايا غادي تفرقوا على جوج مرات، حيت اللحم ديال البيبي تيكون شوية كبير باش يطيب ليه هدايا. درت ربطه ديال القزبر والمعدنوس. دابا غادي ديروا يتقلى شوية. دابا غادي تفور الزيزه، تفورها مزيان. دابا هي الرزيزه فوراتها، دابا غادي تبدا تسقيها. هاكا ترشها شوية بالمرقه، ما كتسقيهاش بزاف. هنايا درنا جوج قصاري وطبسيل لولاد الصغار، وكاين عندنا الضياف. يلا غادي تقدنا. ودابا هو الشكل النهائي ديال الرزيزه بعد ما سقاتها. دارت فوقها البيض والفلفله حارة اللي تيبغي ياكلها. هاي كيفاش كتجي زوينة وكتجي خفيفة. وهنايا النهار الاخر مشينا للبلاد، نهار صبات الشتا مشينا للبلاد. تبارك الله الدنيا كي ولات بالشتا. زيد ها؟ غادي يزرع الزريعات. شوف تبارك الله صبت الشتا ولا كلشي خضر. هاد الزيتون الروسي تيدوز من حدا. ما نخلطوش معاها شوية. انا قلعتي شوية. بارك. هادي الخبيزه هنا زوينة. هذا القزبر تبارك الله مصبت الشتا، كلشي ولا خضر ولا زوين. تبارك الله. شنو ديري مريم؟ كنقلعها شوية السلك وشوية بحمو، ديرو. شنو ديرو بيه؟ حلاجه. هاد الشتا اللي صبت زوينة. جات في وقتها. وقتها كلشي خضر. ها تبارك الله الربيع نار. قلنا ندوقو. في الوقت المناسب. ارحمنا. خلي على الخير موراه. ندوه نقطعوه. ها؟ ندوه نقطعوه نفوروه نديروه مع الطعام. مع الطعام. يجي زوين. زوين. نفرش تبارك الله. ديرها امي؟ ندير حلواجه، ندير الربيع، نديرو به حلواجه، غندير الطعام يابس حمر، تنفزو نفوروه هو الاول، ونخويه نسقيه بالماء. تندير الربيع في الكسكاس تا طيفور ويطيب، عاد تندير فوقو الطعام، ايوا نخويه في البصريه، ايوا ندير عليه الكمون والسودانيه والملحه، اللي عنده الزبدة يديرها، اللي عنده الزيت البلدي، ايوا تنحركو بالمغرفه وتنحطوه، ايوا تيجي بنين ولذيذ وزوين تناكلو. واخا دابا مشى الوقت ديالو؟ واخا مشى الوقت ديالو، راه مشينا للبلاد درنا شوية، لقينا شوية نايض، احنا جينا ندوقو راس العام وصافي، باقي ماشي الوقت ديالو. ايوا صافي هادشي اللي كاين. دابا تفزقي الطعام؟ دابا قربت الربيع، انا تنفزق الطعام الحمر. ايوا غنديرو الفور، عاد نحيدو وندير. تفوريه هو الاول؟ نفورو هو الاول، ملي نحيدو غنسقيه ونحطو، ملي يطيب الربيع في الكسكاس عاد عاد ترديه. نردو فوقو ونحطو، وديك الساعة نخويه في القصعة. صافي دابا غسلتيه؟ غسلتيه صافي. دابا ديري يتفور؟ يفور الفورة الأولى. الفور عاد نعاودو، ولا يطيب الربيع غنعاودو. عام ودرت الربيع. دابا حيدتي الطعام ودرتي الربيع. الا غيطيب الربيع غندير فوقو. شنو كدقي؟ السودانية. السودانية طحنتيها عاد تولي تدقيها؟ طحنتها وعاد نولي ندقها لحقاش ما تكتش. تبقى فيها الزريعه. اشتريناها من السوق على يدينا. الساعة هاد السودانية كتعطس. الساعة عطستنا. واعرة في الدقان ديالها. واعرة. دابا فورتي التفويره الاولى. فورت التفويره الاولى وغنسقيه. ترشيه مزيان. نرشو مزيان وندير ليه مليحة. دابا درتي الملحة؟ درت الملحة. خليه يشرب بما طاب الربيع. غنخويه في القصعه. هاد البقرة صباح النور وانت طوحة. صب الربيع. دابا هو طاب. دابا عاد دير فوقو الطعام. هي طاب. اش طيباتو على العواد ودغيا طاب. دابا درتي الطعام يفور فوق الربيع. باش يفور غادي نحطوه صافي طاب. صافي التفويره الاخرى. دابا هي حلوة جا طابت، غادي تخلطها غدير الكمون، غدير السودانية والزبده بلديه والزيت بلديه، هي باش غادي تخلطها. دابا غدير الزبدة. ها باش تذوب. غدير السودانية. السودانية باقا جديدة والكمون. غديري الزيت. غديري الملحة. خلطيها بالمرقة سخونة. دابا تخلطيها مزيان. دابا ها هو الشكل النهائي ديال الحلوة جا كيفاش كتجي. هذه الطريقة ديال الوالدة ديالي كيفاش كتصايبها، كتجي زوينة. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو البسيط اللي شاركت معكم اليوم. الى عجبكم ما تنساونيش من لايك واشتراك وتعليق الزوينات. شكرا بزاف ومع السلامة الى فيديو قادم ان شاء الله.